السلام عليكم، كيف الحال؟ كله تمام؟ الحمد لله بخير. بقول لك حلو الزيتون ده الاسود ده. حلو طبيعي 100%. كم ثمنه؟ ثمنه 30 دينار. ممكن ادوق؟ ايوه دوق. حلو. طب وده؟ دوق. حلو كويس، ممكن ادوق منه؟ دوق منه دوق. هو نفس السعر 30 درهم. وايه ده؟ هذاك حمض معسل. ممكن ادوق منها حتى؟ طنجية. طنجية دوق منه دوق منه. ممكن ادوق كمان من اللي فوق ده؟ من البلد يا اخي؟ انت من مصر. شرفنا يا حبيبي. مرحبا. طيب هذا ممكن ادوق من ده؟ على لين بمحمد سعد. سلم لك. هذا بده هيك. هاك يا اخي. جميل قوي. بدك خبز وزيت؟ وانت جميل. لا لا لا. زيت وعيش زيت وعيش. عندك خبز كمان؟ الله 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 الله. عيش المغرب. خبز خبز. لا فيك شيء. حلو كده، انا اتغديت الحمد لله. شكرا حبيبي لقلبي. شيء مغربي يا اخي. وشاي مغربي كمان. ده ايه الحلاوة ده ايه الكرم؟ ده ايه الحلاوة دي؟ اتغديت ببلاش. اه والله. محمد سعد الحلاوة دي. المهم هنايا في العتبة كلش رخيص انتيك. شوفوا المانجا شحال 25000. التفاح شحال 12000. التفاح هنايا يدير عندنا 20 دير وقيلا 50000 ولا ما شحال. هيا هذه 65 34000. المهم كلش رخيص. هذه 25 25 تما طيح على 12000. اسمع التفاح هنا شحال يدير عندنا 50000. هذه وشنو هذه؟ هذه ما عرفتهاش. هذه تاع فاكهة وقيله ال dragon. لا dragon كليتها مش هكا، هذه عندنا منها في الجزائر، بصح هذه ما عرفتها. شوفوا اللي بهدلتونا، شوفوا تصنتوا هاد الناس هادو شنو كيقولوا علينا دابا. هما سمعوا له مزيان شنو كيقولوا باش تعرفوا السربيات. مخرج المرا ديالك السربيات على الجزائريين، مالك ما سربيتي على تونس ولا مصر ولا السودان ولا افارقه اخرين. المهم تصنتوا هاد السيد هذا وتصنتوا واحد الجزائرية اللي عاودت له الترابي، عاودت لباباهم الترابي كاملين بهدلتهم. يلا تحية لكم، وديما الشعار ديالنا الله الوطن الملك. يلا المشجع انا واحد من الناس نقولها لك، انا لو كان نظمتها عندي وتديها المروك من عندي، ما اسمح لي خويا العزيز، نسى تبرا ما كاش كيفاه كاع. بصح هو انت كي ترمي له la pression عنده حبيت تنظم يا خويا، انت مشهور بانك تسربيلاتي سربيلاتي على روحك خويا العزيز، وفر لي واش كاين واش ما كاش ونجي باذن الله نديها من عندك. أنا وحدة نحشم، أنا راني عايشة في فرنسا نحشم نقول أنا جزائرية، سمعة الجزائر تحت الصفر، فهمتي؟ لازم كي تقولي أنا جزائرية لازم تخبي وجهك. والله عندي figure تاع وحدة جزائرية، sinon نقدر نبدل نقول ما على باليش منين. كي تقولي ما تهدريش تهدري على سمعة الجزائر، سمعة الجزائر لازم تهدري على الشعب تاعها. حنا شعب متخلف، ما نقراوش، ماشي مربيين، نهدروا fort، نعيبوا على الناس. كي تولي في عمرك 50 سنة يقولوا لك عجوزة، تطلعي في ال live يقول لك نضربك في الكوزينة، فهمتي؟ الرجل الجزائري، أنا لا أعمم تعميم لغة الجهلاء، ولكن بصفة عامة وكثيرا ما ربوناش، ما تربيناش، تربينا عايشين غير وحدنا، ما نعرفوش نتعايشوا مع الغير، ما نعرفوش نتأقلموا مع الغير. يجي واحد من الصحراء للجزائر يقولوا له انت كحلوش، يشوفوا طفل صغير تقاتشروا ولا ما على باليش مقطع يضحكوا عليه في l'école، كاين التنمر، ما يزقوش على ولادهم، فهمتي؟ المعلمة تضرب، ما تعرفش تربي حتى ولادك، تبع فيهم l'école ما يربيوهمش. يعني انا عندي par exemple بنتي تهضر بزاف، درت لها سكوتش في فمها يعني باش تقولها لا لا المهم، ولكن لازم حنا ثاني الوالدين. قبل ما تروحي لفرنسا. ايه صغيرة بنتي صغيرة، خليتهم انا في الجزائر قبل ما نجي، كان جيت مريضه ما كفانيش الوقت باش نجيب معايا ولادي. هي ثرثاره prématurée، ثرثاره ومتوام، درت لها سكوتش في فمها، فهمتي؟ يعني كيفاش هذه تكون معلمه؟ قالت لها ديري الخمار، قالت لها ديري الخمار، هي في عمرها 5 سنين 6 سنين، قالت لها ديري الخمار، جايبه روحها، قالت لها ديري الخمار ربي يعلقك مش فرتين عينيك. جات بنتي قالت لي لازم ندير الخمار sinon ربي علقني مش فرتين عينيا. خلينا ما ندخلش في هذه التفاصيل. المهم المعلمة ما تعرف تربي، الام جاب لي ربي ثانيك ما تعرفش تربي، فهمتي؟ غير تضرب. حنا نولدوا بزاف ونخلوا ولادنا في الزنقة ويتربوا وحدهم، كي يكبروا نصيبوهم كاع مدروقين متخلفين، القراية ما كاش، فهمتي؟ حقيقة، يعني حقيقة لازم، والله العظيم غير لازم حقيقة تقال. يشربوا كامل المخدرات، يسبوا، يضربوا نهار كامل ويا القتيلة. كاين بزاف الجرائم في الجزائر. انا عندي خمسة خاوتي يتعاطوا كاع المخدرات في الجزائر، ولكن باش يدوهم يعالجوهم بناو لهم سجون، فهمتي؟ خلاو الشعب مخدر. ما على بالكش انت، بالك كي رحتي بكري في امريكا، ولكن انا على بالي مازلت اتصال مع الجزائر. قسما بالله غير عندي خمسة خاوتي في خمسة يشربوا المخدرات وكاع انواع المخدرات. يعني تخيلي في كل دار كاين هكا، يعني كاين، ماشي غير ما نعرفش. انا نحكي لك انا كشخصيا ك la famille عبدلي، انا كعبدلي. ما تعطيش لي. فهمتي؟ لا، ما يهمنيش، انا نخرج نهضر حتى في الاذاعة نهضر. انا متصالحه مع روحي ونهضر الحقيقة الصح اللي كاين، ما نكذبش. حنا عندنا جنون العظمه، حاطين روحنا حاجة كبيرة وحنايا صفر، فهمتي؟ حنا حاطين روحنا حاجة كبيره، نفتخروا من الصفر برا، ما نخدموهاش، ما نخدموا والو. كي نحوسوا نروحوا نحوسوا نرقدوا مليح وناكلوا مليح، نروحوا لتونس، نروحوا نسافروا باش نحوسوا. ما نقدروش نروحوا نديروا سياحة في الجزائر. انا كنت نحب نروح vacances، انا كنت نخدم، كنت لاباس عليا، عندي دراهم، ما عنديش وين نروح انا في الجزائر، وين ندي ولادي ونروح لتونس، فهمتي؟ على خاطر شي تروحي تقدري تعيشي معاهم. الشعب قابل يعيش مع الغير، يقدر يعيش مع اليهودي، مع المسلم، مع اللادين. احنا لا، لازم تكون مسلم. وش من الاسلام؟ ما كاين، ما عندهم حتى علاقة مع الاسلام، ماشي مسلمين اصلا. يروحوا يصليوا ما يعرفوش كاع واش راهم يديروا، واش كاين، ما يعرفوا والو. كاين أنا هذا هو تراكم رأيي. تاع عقد نفسية بزاف، تاع trauma، والجزائري ماشي بزاف متصالح تاع مع الضرب. نفسه، عايش الوهم في على حسب رايك. ايه، عايش الوهم، عايش في الخيال مسكين، عايش فوق ناطحة الصخر، عايش في السحاب out. الفرد الجزائري قسما بالله غير ماشي عايش كامل مع الواقع، متخلف. رانا بعاد، ما على باليش، بالك عايشين في 1200. مازالت الغرقه، مازالت يعوموا في التراب والغرقه ويعوموا ما على بالهمش، فهمتي؟ ما كاينش التوعيه، الشعب مكبوت، لازم يديروا لهم les maisons closes، ينحوا شوية الكبت. يعني الشعب مكبوت ولا يغتصب الاطفال. انا عندي وحده في العائله، ما نقدرش نقول له كان جات ما انا تقوليش وليدي تعرض الكلمة تاع للاغتصاب. ما تقوليش الكلمة تاع قولي اعتداء وخلاص. ايه، الاعتداء. انا تعداو لي على وليدي، خليته عند la nourrice، j'étais obligée de quitter le pays jour le lendemain، فهمتي؟ خليته عند la nourrice، نخلصها 5 ملايين، وليدها في عمره 17 سنه، حبيت يتعدى على وليدي في عمره 5 سنين هذاك الوقت، خليتهم صغار. يعني هذا الشعب هذا ما تقدريش même pas تروحي تشتكي. قلت لباباهم روح اشتكي، قال لك لا لا عيب. فاش العيب هنا؟ كيفاش عيب؟ عندي ثاني وحده من la famille تعرضت للاعتداء، قال لهم جابها لي بليس، هو في عمره 38 سنة والطفله في عمرها 6 سنين، ثاني جايبه روحها. قال لهم تحككت عليها برك، ما درت لها والو، حكموا له غير 5 سنين، فهمتي؟ يعني الجزائر انجبت شعب مريض من النظام الفاسد هذا، كاع من النظام الفاسد، من السياسه، فهمتي؟ لو كان الشعب ما يقراش وما يتعلمش، فهمتي، وما يعرفش، لازم déjà يعرف وش معناتها الكرامه. لو كان ما يعرفش وش معناتها الكرامة عمره ما يتقدم. انا يقولوا لي الجزائر وكلتك وشرباتك. إيه، زدت في الجزائر، ماشي هي اصلا اللي وكلتني وشربتني. انا بابا كان يخدم عليا، هو اللي قراني، هو اللي كان يخدم عليا. كون ما عنديش دراهم كنت ما نقراش وما نكملش même pas في الجامعه. انا ثاني تعرضت للتحرش في الجزائر وما نقدرش نشتكي. كنت طويلة وعندي صدري كبير، يبان يخزروا لي كاع، وين يخزروا لي في الصدر تاعي. مزياني في فرنسا راني حنقص منه، فهمتي؟ تتعرضي للتنمر. يعني الشعب ما يقدر، ماشي يشوفك ويروح، يشوفك معاقه يضحك عليك، يقول لك هذيك عجوزه، شوفي كيفاش تمشي، شوفي وجهها كيفاه داير، نيفك كبير، شعرك احرش، فهمتي؟ وليدك ماشي شباب، يقاتشي وليدها كيفاه داير. انتم تزيدين باينة بلي هاد البلاصة وين ومن الناس وتلعبوها زعما normal. يعني لازم شوية الشعب يقرا، لازم القراءه، لازم العلم. بالعلم الناس، ماشي بالدين، بالعلم. الدين، واحد قال لوليدو، قال له mon fils، il y a des juifs، il y a des chrétiens à l'école؟ قال له non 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 papa، il y a que des enfants. فهمتي واش معناتها؟ قالوا كاين غير دراري، ما كاين معناتها ni juif ni، فهمت؟ لازم يتعلموا الانسانيه، يتعلموا الكرامه، يتعلموا يهضروا الصح، يتصالحوا مع روحهم، sinon قسما بالله ما يروحوا بعيد. انا الحمد لله راني عايشه في فرنسا كمعاقه، عندي دار adaptée، الحمد لله. انا نشوف روحي ما نشبهش للشعب الجزائري، ماشي راني نفتخر، ولكن التربية تاعي ماشي كيما التربية تاعهم. ملي كنتي في الجزائر ولا دروك عاد راكي تشوفي صوالح اللي يحلوا لك عينيك اكثر ملي رحتي لفرنسا؟ لا لا، كي جيت لفرنسا تربيت. انا ثاني كنت نعيط، كنت نهضر بزاف، منين ذاك ولادي قلقوني، فهمتي؟ دركا وليت ما نحبش العنف، ما نحبش الضرب. انا ثاني كيما كانت تضربني، احنا كنا تسعة، انا يما كانت تقتلني بالضرب، وكي يديني بابا باش يشتكي عند la police parce que ترجعني كاع دم. كانت مريضه، كانت عندها des problèmes، كانت عندها schizophrène. صافي كانت تضربني، تعرضت للضرب، كانت حتى يسيل الدم باش تطلقني. كي يروح بابا يشتكي، يروح للشرطه، يقولوا له عائلي، مشكل عائلي، ما نقدروش ندخلوا روحنا. يعني وراهو الامن، وراهو حقوق الطفل، حقوق المراة، حقوق الانسان، حقوق، يعني ما يعني لازم الواحد تكون عنده كرامه. لازم ينحيو هذا الغباء، لازم يقولش نحن انا جزائري وافتخر. تفتخر بماذا؟ تفتخر بماذا؟ كي سمعة الجزائر، كي سمعة الجزائريين راهي كلها في اكيد ماريا، اكيد. هنايا في فرنسا كاين اطباء كما كاين مهندسين كما كاين سراقين بزاف. 80% شاربين الصاروخ في الليل وجاو في قريب الموت، لقاو روحهم في اوروبا، هاجوا جاو ولاو يصيبوا مراة retraitée، يسرقوا لها ال porte-monnaie، يسرقوا لها ال portable باش يشري حبه صاروخ، فهمتي؟ انا جيت زيارة برك لمارسي، شكريت شهر، ما قدرتش نقعد فيها 3 ايام. سراقين بزاف، فهمتي؟ سراقين غير يسرقوا. يعني كيفاش جابوا الثقافة تاع هنا؟ يعني ماشي يسرقوا باش ياكلوا، يسرقوا باش ايه يسرق، ايه يسرق. انا خاوتي même كانوا يسرقوا لي باش يشروا المخدرات. انا كانوا يسرقوا لي دائما، ما نصيبش دراهم في ال sac، يسرقوا باش يشربوا المخدرات. خلاو الشعب الجزائري، هذا النظام خلى الشعب الجزائري هكا يقعد يخمم غير في المخدرات، فهمتي؟ ما يخممش يروح بعيد. voilà، هذا هو السياسه. ولحقوا وين حبوا، واش حبوا هما داروا. علاش؟ parce que ماشي بلادهم، هما عايشين في الخارج، بلادهم عايشين في الخارج، دراهمهم في الخارج. alors واش راح لهم؟ ما على بالهمش، ماشي ولادهم. الشعب حنا يكرهونا، هو النظام ناقم من الشعب. لو كان يحب الشعب تاعو اقل حاجة يوفر له الماء، السكن، العلاج وما ذلك، ويدير حماية الطفوله، حماية الامومه، حماية بزاف حاجات. وزيدي العشريه السوداء، كاين بزاف نساء اغتصبوهم في الجبال وانجب الاطفال تاع الاغتصاب، ولاو يديروا جرائم. على بالكم هذيك بالمخدرات كاين بزاف جرائم في الجزائر وما يحبوش يهضروا عليها. علاه يغطيو؟ باش البلاد تتسقم لازم يفطنوا، لازم يهضروا، لازم، فهمتي الاخت؟ ما نطولش عليك ولا. non mais donc الناس بزاف راهم مشوكين من ال témoignage تاعك وبما فيهم انا، يعني pourtant سمعتك قبل مدام كاهنه، طلعتي عندي قبل، mais les détails هذو اللي مديتيهم. يعني حقيقة بديتها لك. وانا جدي كان طيار وابي كان مهندس في الاعلام الالي، ولكن الجيل تاع خاوتي والجيل تاع الاخرين ما قدرش بابا يتحكم فيهم، ما قدرش يخرجهم قاريين كيما يحب، كيما هو، كيما انا. malgré كنت نضربو كاع، mais كنت نحب دائما نقرا. mais عندي الاخرين كاع ماشي قاريين. déjà حنا تسعه، غير انا نخدم، الاخرين كاع ما يخدموش، ما يقراوش كاع، مش ما كملوش قرايتهم، راحوا direct للمخدرات. وين كاين؟ كاين في الحومه. بداو يتكيفوا، من بعد كي بداو يتكيفوا يبداو من بعد يبيعوا، فهمتي؟ انا خاوتي كانوا يتكيفوا، من بعد بداو يبيعوا، ومن بعد يبداو يديروا في الاجرام. دائما يدبزوا في دارنا، دائما انا كنت نعيط للدارك، نعيط حتى للدارك ما يجوش، ويتقاتلوا يتقاتلوا، يجبدوا المواس، فهمتي؟ ولو مجرمين. هذا واش كاين في الجزائر، انا هذا واش عشت، هذا واش شفت. بالك نقول لك انا راني traumatisée؟ non، تجاوزت هذه المراحل، على بالي بلي ça y est نسيت. ولكن كي نسمع الناس تقول لك بلي حنا ونحن ونفتخر، ونهار كامل هما 1 2 3 viva l'Algérie، ما مش عارفين حتى هذاك العلام ماشي تاعهم، هي دارتهم ايميلي، ماشي même pas هما اللي ديسيناو النجمة والهلال، وما عارفينش même pas التاريخ تاعهم. يعني حاجة تتاسف. يعني يقعدوا ولاد بلادي، فهمتي؟ وقتاش يترباو هذو؟ وقتاش يتعايشوا مع الشعب، مع الناس، مع العالم؟ وقتاش؟ justement، على حسب رايك انت واش لازم له الجزائري باش يخرج من هذا الهف وهذه الغلبة اللي راه فيها؟ لازم له يفطن، لازم له يقرا، لازم لهم اعاده التربية والتاهيل. الفرد الجزائري لازم له اعاده التربية والتاهيل حقيقه، لازم يعاودوا يبداو من الصفر، فهمتي؟ تحت الصفر. لا لا، هذه تحت الصفر. لا لا، هذه لا، هذه كيما تربي وليدك à zéro من اللي ينزاد، لازم يعاود يتربى، sinon يطيح يسب، يعرف غير يسب. ماريا تهضري معاه يسبك، يسب، يطيح، يعرف غير يطيح. منين جابوا هذا السب، هذا القذاره؟ يعني هذا المفردات اللي يقدروا يخرجوها من فمهم، يعني تقعدي انت مخك ما يعني مخك يقعد حابس. كاين كلمات انا وانا نخرج بوجهي ما عنديش مشكل، فهمتي؟ برك احتراما لولادي، ولا يديروا عليا capture d'écran ويبداو يهضروا، احتراما برك لاولادي، parce que يقولوا لي ماما يسبوك، ما تطلعيش. ولكن انا ولادي بديت نفهمهم، قلت لهم معليش راكم صغار، mais كي تكبروا تفهموا واش راني نهضر. يعني كارثة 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 كبيرة. لازم مش يروحوا للجوامع، لازم يروحوا les écoles. الجامع كي يكمل من القراية من الجامعة يقدر يروح للجامع، يجبد المصحف ويقرا الدين ويعرف يصلي وكامل، يقرا ال maths، يقرا ال physique، يقرا العلوم، يقرا الاداب، يقرا ما على باليش وشنو. ومن بعد كي تبدا الجزائر تخدم، ولكن كل شيء من النظام. ماريا، انا لا الوم الفرد الجزائري ابدا، مع كل احتراماتي، والله ما نلومو. انا الشعب الجزائري ما نلوموش، انا نحسو باللي مظلوم، مظلوم ومحقور ومضطهد وداو له حقوقه، وهما كانوا السبب رجعوا هكا نشوفوا ضحية. انا مانيش نقول هكا نسب فيهم، انا عندي خاوتي، يعني نحكي لك على خاوتي، تحبي حتى نسميهم لك، اقسم بالله غير خمسة ويظلوا داخلين خارجين الحبس.